قيصر يا سيد الزمان، يا قيصر يا قيصر يا سيد الزمان. روما ستحكم العالم، روما الفتوحات العظيمة. قيصر يا قيصر يا سيد الزمان، يا قيصر يا قيصر الزمان والمكان. زنوبيا امرأة متمردة، لنا الشرق والغرب ملعب خيل وأعلامنا في السحاب. زرعنا البطولات عدى الليالي، زمان المعارك طال. قيصر يا قيصر يا سيد الزمان، زنوبيا بيننا لقاء، يا قيصر الزمان والمكان. يا شيوخ روما العظيمة، روما الجيوش التي لا تغيب الشمس عن أرضها، روما الأنهار الهادرة والأحراج اللامتناهية وبحيرات الثلج، روما التي أعطت شرف أن تكون مواطنا رومانيا لكل إنسان. الملكة المتمردة زنوبيا محت عن النقود صورة الإمبراطور الإله الذي هو أنا أوريليانوس، وسكت نقودا تحمل صورها سبتيما زنوبيا أوغستا. أقدمها! علي أن أمحو هذه الملكة، إنها ترفض روما، ترفض ثقافتك ودينك، ترفض القيم التي أنت بها تؤمن. إن نهضة جديدة تقوم هناك ضاربة في عمق الإنسان، فالروماني يعرف أسماء آلهته ويسميها بإله بوزيدون، جوبيتر، ميركور، إله للبحر، إله للخمر. أما هناك في تدمر فقد بدأوا يبنون مذابح لذلك الذي اسمه مبارك إلى الأبد، إله تجريدي لا شكل له. إنه كفيل بأن ينسف كل تراث الشعب الروماني. روما! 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 لماذا تركتم أمرها يستفحل أيها القيصر أوريليانوس؟ إن الموقف المتساهل الذي أظهرته روما كان لمجرد كسب الوقت، فقد كنا منشغلين بمعارك الدنوب. علي أن أصارحكم بأن زوج هذه المرأة أذين الثاني كان رجل روما في الشرق. ها، ولماذا تمردت هي؟ لونجينوس معلمها يحرضها. وكيف يسكت قيصر؟ في نيتها الخروج عن الحظيرة الرومانية. أدبها، اهزمها، حطمها. إن هذه الملكة المتمردة بنت جيشا قويا واحتلت المشرق وبدأت تدعو إلى التحرر، وغدا تزحف على روما. هدمها، حطمها. المنفى، المنفى، المنفى. روبوس، روبوس، أنت بجيشك إلى مصر. دمر الجيش التدمري، شتت مراكبهم، أحرق دكناتهم، صادر خيلهم، اشتري الموالين لتدمر. فالنسر الروماني يجب أن يرفرف فوق سماء مصر والإسكندرية، وأنا إلى أنطاكيا. زنوبيا لن تقدري على الهرب، جحافلي ستحطمك، سأخضعك، سأجعلك أضحوكة التاريخ ووسمة عار الأجيال. زنوبيا يا أكبر مهزومة في التاريخ. مئة يحصد سيف القيصر، ألفا يحصد سيف القيصر، ألفين ثلاثة آلاف. جيشا يحصد سيف القيصر، جيشا يحصد سيف القيصر، ألفين ثلاثة آلاف. الشرق وبين الغرب جدار في طلعة.
قيصر يحيى قيصر يحيى قيصر يحيى قيصر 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 يحيى قيصر يحيى قيصر يحيى قيصر يحيى قيصر يحيى قيصر يحيى قيصر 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 ألفاً يحصد سيف القيصر ألفين ثلاثة آلاف جيشاً يحصد سيف القيصر جيشاً يحصد سيف القيصر ألفين ثلاثة آلاف قيصر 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 نجحت حملتنا وسيطرنا على مصر. لم يستطع القيصر أورليانوس أن يحرك ساكناً. إن حلمي وحلم كليوباترا بدأ يتحقق. لا تأخذي تدمر إلى المجهول. يبدو أن لا رجال غيري في تدمر. علي أن أرمي الرجال بين الانتفاضة والثورة. اسمعي أيتها الملكة السمراء، إنني أجابه الموت كل يوم، فأنا جندي وقدري مكتوب على قبضة سيفي، لكنني أخشى النهايات غير المنتظرة. إن روما بدأت تتحرك. القيصر أورليانوس تخلى عن الدنوب، وعلينا الانتظار والترقب. الفرق بيننا أنني أعتمد على خبرتي العسكرية، أما أنت فالغريزة تقودك. لقد وسعنا حدود مملكتنا وثمن التوسع غال. لقد اعترف بجميع ألقاب وهبلات التي كانت لوالده أذينة. إنه يراوغ، فهذا الضابط البلقاني ربيب الجرود صلب كحطبة، يطلق عليه جنوده لقب الحديد في اليد، وأنا خائف على الجسد الناعم أن يرصع بالحديد. أرى أن نعقد معاهدة معه، لأنه سيقبل بها اليوم نظراً لمتاعبه الكثيرة مع البرابرة والجرمان. يبدو أنك بارع باستغلال الوقت. هل قالوا لك أن سحرك لا يقاوم؟ سحري لا يقاوم، لكنه يلقى مجابهة شرسة من مليكتي. أن تقول مولاتي ذلك، فإن الزمان زهر شعرا. زمان وأنت أكبر مني، كنت أحبك في سري. ولم يزل حبك في سرك. ربما ليس للملوك الحق في الحب. لا، لماذا لا يصل الزورق إلى الشاطئ؟ إذا وصل فقد وصل، صار الممكن لم يعد في المستحيل. بين هروب الليل وطلوع الفجر. أن تسكن الشك هو أن تظل قائما كالرمح. هكذا أنا زنوبيا. أهلاً معلمي لونجينوس، أسكب لي كأساً ولك كأس. أما أنا
فشربت في مطعم سقراط. هل صار عنده مطعم على اسمه؟ أخذوا منه الامتياز. وكم دفعوا له؟ لقد رضي بصينية كبن في الأسبوع. وأفلاطون؟ طباخ في مشاوي النهر، وأفلاطين رجع يشتغل عتالا في ميناء الإسكندرية. كيف تغيرت أحوالهم؟ بسبب الجيل الجديد والأغاني الهابطة، كلهم يغني على الدقة ونص. هل ذهبت إلى مقاهي الليل؟ طبعا سيدتي، أنا أبحث عن الحقيقة. أنت أيضا تبحث عن الحقيقة؟ وعينك تشوف الحقيقة كيف عم تخلع في المقاهي يا مولاتي. الهز والخلع ما شاء الله، ولي العهد وهب اللات كان عم يخلعه الخولة المصرية. خولة المصرية تصبح كنتي؟ أعوذ بالله، أمها قوية. خولة المصرية يا دهوتي. روي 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 سيدتي، لست وحدك. هل سجل التاريخ يوما أن حماة تحب كنتها؟ عن إذنك سيدتي. إلى أين؟ إلى أين؟ تعال تعال، عليك سنتين ضريبة. لماذا لا يدفع السياسيون؟ أنت أولهم، ادفع. أنا رجل فكر. ما هي الضريبة على الفكر يا حبيبي؟ بيكون الواحد بالكاد يعرف يكتب اسمه. إذا حبسته الدولة تقوم الدنيا، ويقولون الدولة تضطهد المفكرين. يا لونجينوس، أنا أسقف أنطاكيا بولس السميساطي وجابي ضرائب الدولة. أنت أسقف محروم، ليس لك الحق بمطالبتي يا سيدي. أنا وثني. ادفع لي وأنا أرتب لك منزل راحة في الأبدية. أموت لن ترى مني دينارا واحدا. ما أبخلكم أنتم الفلاسفة؟ يا ابني، نحن نجبي من أجل الجياع والفقراء ونرسلهم إلى السماء. نحن إلى السماء والمال إلى جيوبكم. أرسلني إلى جهنم يا سيدي. جعلت النقص في قطعان الماعز والرعيان فقراء، فلا تمهلهم، تأخذ أموالهم وتفترسها. إن من يرى هذا المشهد يقول الضبع مر من هنا. أنت لا تجبي لأجل الفقراء، أنت تأكل الفقراء. انظر إلى جبتك، فيها قافلة جمال. يا قليل الإيمان، هذه نفخة التقوى. سأصلي أنا والفقراء عن نيتك لترجع إلى صوابك. حل عني. مارديروس، كيفك؟ كيف أشغال؟ كيف أحوال؟ تمام تمام. خبرنا، شو صار بالمطعم؟ فاتح مطعم؟ في ضريبة مضاعفة على المطاعم. ادفع يا ابني ادفع. هذا بيعه لضابط روماني، أنا اشتريت منه فندق كله سواح، كله رايح جاي رايح جاي، زعمات رجال السياسات، كله بيجي بيرتاحوا بلا مرته. مرته بيجي مع معارضة. هذه خطيئة. إذا ما في خطيئات ما في فلوسات، ما في خدمات. هيدا مارك أنطونيو كان بيجي مع كليوباترا بيعمل سيح بعنجر. هيك بيقول التاريخ. ايه مرحبا تاريخ. هيدا أنا ست تبعه كان بيحمل كليوباترا عالشخطور. ستك؟ ايه هيدا اللي عند شوارب ست ياما. جده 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 بيخرب بيتك يا مارديروس، ما بقى بيعرف سته من جده. خبرنا كيف المؤمنين. مؤمنين؟ وين في مؤمنين؟ عنجر تجسس، سوس بابا سوس، ولد على أمه، أمه على بيو، بيو على جارة. شو أخبار الرومان بعنجر؟ آه يا مارديروس، بعنجر في ضابط روماني بزوانك بيسموه المعلم. هيدا أمان الله بيضربوا لمارديروس وبيحطوا بدولاب تنبر وبيجوا بيبرموا. وحياتك بيبرموا فرندخي بس كتعصر رجاسك كتعصر رجاسك بيبرموا بيبرموا بيبرموا. حكي. أنا أرمني ناسي، بعد بدي أفهم روماني. شو عم بيقولوا؟ في حرب؟ حرب؟
شو يعني حرب؟ يعني قتال. يعني تفجير، تلغيم، اقتتال. ما فهمت بعد، يعني في فتنة؟ ايوه، هيدا هو الكلمة، فتنة. فتنة؟ فتني. اه يا مارديروس، كل منطقة فتنة. الملكة زنوبيا، زنوبيا في أفقا، إنها في زيارة في لبنان. توجني أحد، أخذت التاج وتوجت رأسي، والسنة جئت للزيارة ومعي قائدي زبداي، وسأقدم الأضاحي وأصلي طالبة من أم الإلهة عشتروت أن تحرس تدمر بكل ساكنيها، آمين، وبأن تنصر وتحرس ملكتها، آمين، وأن يبقى سيف ملكها لامعاً إلى الأبد. وتقديراً ومحبةً للبنان، جررت أقنية الماء من نهر إبراهيم إلى جبيل، من نهر قاديشة إلى طرابلس، ومن نهر بيروت إلى بيروت. أحيا زنوبيا، أحيا زنوبيا. ما جئنا الليلة لنتكلم بالسياسة، لكنني أتوجه بكلمة إلى الرومان وأورليانوس، وبينكم أيها الحضور أنصار لهم ومحاسبون. إن زنوبيا هي سيرة الشرق بلا منازع، ومملكتها التي بنتها بسيفها اللامع ونخبة قوادها وجيوشها تمتد من الإسكندرية إلى أرمينيا، وسنتقابل قريبا. أنا أول صرخة حرية من هذه الأرض العربية، أنا قولة لا في وجه الظلم وهد دمي للحرية. أنا أول صرخة حرية من هذه الأرض العربية، أنا قولة لا في وجه الظلم وهد دمي للحرية. أنا أول صرخة حرية من هذه الأرض العربية، أنا أول صرخة حرية من هذه الأرض العربية، أنا قولة لا في وجه الظلم وهد دمي للحرية. أنا أول صرخة حرية من هذه الأرض العربية، أنا
تباعدنا وكنت جالس على مانب عصافي وفي شجرة علامة تباعدنا وكنت جالس على مانب عصافي وفي شجرة على مايا خبرني خبرني إن كنت باقي على ما كنت ولا نعكر نبع الصفا عيني يا عيني يا عيني فوق المعمول سكر معمل السكر سكر عطول خديك يا حمدان سكر فوق المعمول سكر معمل السكر سكر عطول خديك يا حمدان سكر فوق المعمول سكر معمل إنك تبنين في السراب بلا روية تبنين وخطوات جيشك لا تلبث أن تزول. أنشأت مملكة كبيرة لم أعد أعرف أين هي حدود مملكتي، فتحت أبوابها للشعراء والأدباء، الأديان تتفاعل في تدمر، بنيت صروحا حضرية وفكرية، وغدا ربما نشرت الآرامية والعربية في روما. أو تحسبين نفسك قادرة على منازلة روما؟ روما العظمة والتاريخ. استفيقي يا زنوبيا، استفيقي، فبعض الأحلام يبقى في الغمام والأجمل ما يجسد على أرض الواقع. هل أنت حاقدة علي؟ بل خائفة عليك. أنت متسلطة، تستقلين بالرأي، تديرين شؤون الدولة وحدك، غير مكترثة لرأي مجلس الشيوخ التدموري. هذه طريقتي في الحكم ولا أحتاج لمستشارين.
تدعين أنك من نسلي وتقلدينني في طريقة لباسي وشعري. ويلي من غيرة الملكات. وأنت مشغوفة بآراء زبداي، يلهو بك وريقة صفراء في مهب رياح الحب. أنت الآن في أرض الحق وتعرفين أن لا جسد بيني وبين زبداي، أما أنت فأخذت يوليوس قيصر من زوجته، حكمت وملكت سنين، حلمت بتنصيب ابنك قيصرون إمبراطورا، ثم ماذا فعلت؟ ها؟ ماذا فعلت بعاشق الأجيال مارك أنطونيو؟ أخذته إلى عنجر وفلسطين وأغريته باحتلال روما؟ هذا لأنك أنت كنت تحلمين باحتلال روما، وأنت تحلمين بحكم روما. آه من روما، إنها حلم الجميع، روما الحصينة على الجميع، روما قاتلة الجميع. اشرب يا سيدنا، اشرب نخبك يا زبداي ونخب صاحبة الجلالة. ستموتك صاحبة الجلالة. يقال إنها كانت متعلقة في أفقة. ها؟ علي صوتك. صرعت الرجال بجمالها الصارخ. يا لطيف. بوجهها، بقوامها. يا لطيف. بخصرها. ميالك يا زبداي. آه يا ليتني كنت جنديا في حراستها. يا سيدنا لا تطلع ولا تنزل، شم ولا تدوق، ما بيطلع لك تكون جمل في حراستها. ويلي لهذا الأسقف البريء. خاف ربك يا خوري، إذا الأسقف بريء. طيب الفيلسوف لونجينوس. حزن لهذا الفيلسوف، كم يشد لحيته رغبة وهو يلقنها الدرس. ما أبشع الفلاسفة وأجمل هذه التلميذة. وهي التلميذة بتحبس إذا غضبت. فلتفعل بما تريد. وإذا حبستك شهرا. على قلبي مثل العسل. بس بأترك شيئا لغيرك. أنا تجاوزت هذه القضايا وملأ الشيب رأسي. عندنا في أنطاكيا مثل يقول الشيب تحته العين. يا محترم، الملك وثني تعود عشتروت، وأنت أسقف نصراني، إلى أين ستهربها في النهاية؟ أهربها إلى الدين. ألف روض فتحا، آه من حلم سعيد رف حينا ومحا. ضوء عينيك صحا، ألف روض فتحا. قمر ملء النهار رف من حب وطار، قمر ملء النهار رف من حب وطار. آه يا زهر العرار في فؤادي فتحا، آه يا زهر العرار في فؤادي فتحا. يا حبيبا كالشحوب
كلما عاد الغروب يا حبيبا كالشحوب، كلما عاد الغروب هب من صوب الجنوب ريح شوق لفحان، هب من صوب الجنوب ريح شوق لفحان. دوم عينيك سحاب ألف روض فتحا، من حلم سعيد مفتحينا ومنحا. ضوء عينيك صحا ألف روض فتحا. يا مارتينوس املأ هذه الصينية من جديد دنانير ذهبية للضيافة، والآن أهلا بأعضاء المجلس التدمري. زنوبيا أيها السيد الكبير، زنوبيا. عندي من أخبارها الكفاية. إنها تتصرف تصرفا فرديا. تصور يا مولاي أن مجلس الشيوخ قرر بالإجماع إبقاء ضريبة البيوت التي تذهب لصالح الخزينة الرومانية، فرفضتها وألغت المشروع. اتخذت القرار وأرسلت الجيوش لمحاصرة المرافق وتجويع روما. هل تتخذ كل هذه القرارات منفردة؟ كلا يا سيدي، يعاونها لونجينوس الحمصي. لونجينوس سمعت عنه. أما المعاون الأول لها فهو القائد زبداي. زبداي، زبداي، هذا الفارس كان حامي القوافل وضمته إلى قيادة خيالتها. ألا ترون معي أنها أكثر من عملية تبديل عسكرية؟ الآن ماذا تطلبون من القيصر الروماني؟ أن يخلص تدمر منها. ليس إلا بإثارة أعمال الشغب والإضرابات والسرقات. عليكم أن تقلقوا حكمها فالدول تسقط من داخل. يحيى قيصر مشايخ القبائل. عن إذنكم. يحيى قيصر. قدموا أنفسكم أيها السادة. يحيى قيصر، يحيى قيصر، يحيى قيصر الشيخ من عبل مهبج رئيس قبيلة الغضبان. يا هلا يا هلا. الشيخ هايل النواف شيخ قبيلة الوطاوير. يا هلا يا هلا. الشيخ كدوم، عفوا الشيخ كدوم بن منذر العفرون رئيس اتحاد قبائل وادي المعيز وعرب الشواكي. يا هلا يا هلا يا هلا، تفضلوا تفضلوا بالجلوس. يا قيصر برت الموس. أورليانوس، أورليانوس. شنو اسمه؟ استفانوس. أورليانوس. ولكله ماشي. يا قيصر تيموطاوس، حنا روما ابن الحنون. الله يخلي أمهاتكن. قديش في ناس تقول هذا الكلام. يا قيصر يا قيصر، حنا جئنا لتأييدكم واضعين سيوفنا في خدمة روما ضد الملك زينب. صح. سأكون عند حسن ظنكم وسأحمي القبائل من كل معتدي. فأنا لا أنسى أن هذه المرأة زنوبيا جوعت روما وقطعت عنا الحبوب، قطعت الخبز عن الأطفال، حرمت الجائعين النوم، قطعت المياه عن روما. الله الله، عينك تشوف الظلم يا حميد. نجنا يا رب من حكم النساء. يا رب. روما العظيمة منعت على المرأة الاشتغال بالسياسة. صح لسانك، هذا ما نبغي. حريم تشتغل بالسياسة ما نقبل. في العالم حكم الريايين. يا مارتينوس، وزع على المشايخ دنانير الصداقة. عفوا يا مولاي، عفوا. العرب ينطون الدنانير. هذه لك، وهذه له، وهذه لرئيس المجلس، وهذه للشاب الطويل بالمجلس بيتكلم عن روما العربية. أني فلاح، عندنا مثل يقول الأكل على قدر المحبة. شان هيك الحين سنظهر لكم محبتنا.
عاشت الصداقة البدوية الرومانية. عاشت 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 عليهم يا عرب. ولا أيها الغروب، عذرا فأنا لم ألتفت من قبل ولم أقف أمام غرابتك الرائعة. أنا لست رجل عاطفة، لكنني أسقط في التألق أمام عظمة الكلمة الشائعة في الوجود. خبرني إذا كان أحد يسمعني هناك، وأين منازل الآلهة؟ أمامك أيها المغيب المالئ السماء والأمكنة، حبذا لو انفتحت أبوابك لحظة لأرى ما وراء هذا اللون القاني. يعيرونني في روما بأنني أقاتل امرأة. آه لو يعرفون هذه الامرأة. أنا أوريليانوس قيصر، خضعت البربر وبلاد الغال، فلا تسطع الشمس إلا على خراب. أيتها الآلهة التي تتنزه فوق الغيم، أنا امرأة وحيدة يريد الرجال تحطيمها، يقبلون بي خليلة وزوجة، ولكنهم ينحطمون ذعراً عندما يعرفون أنني أغير التاريخ. من أقاصي الأرض تجيئني الملوك بالأقفاص، هكذا ستأتي زنوبيا وسيمحو شتاء الموت وجوههم. سأشتري البلاد وقبائل الصحراء ولن أترك لها صديقا. سينتهي أورليانوس كما انتهى فاليريان وجاليانوس وهيراكليانوس. أنا صرخة الحرية في الشرق، من تدمر، من هذه الأرض العربية. أقول لا لأكبر قوة في التاريخ، لا لروما، لا للقوة، نعم للحرية. حلم ليل صيف يزول.
حبيبي سؤال يظل بلا جواب، إذا نحن يوما ذهبنا أنرجع بعد الذهاب؟ أيزهر الصيف ويلمع السيف ويضحك خوف لحرب سراب؟ أيزهر صيف ويلمع سيف ويضحك خوف لحرب سراب؟ لا تقل وداعا بل إلى اللقاء بعد هذا الغيب تضحك السماء بداي. ما هذا؟ سقطت حمص. موت ولا تسقط. عندما يفضل الجندي بقاءه على بقاء بلاده ينهزم. كنت أفضل الموت، لكن مهمتي لم تنتهي بعد. علي أن أدافع عن مليكتي. اعذرني زبداي، اعذرني ألف مرة، فنحن نقف بين النصر والذل، بين المجد والانكسار. نقف عيون أطفال تدمر علينا يطالبوننا بالطمأنينة. ما أتعسنا، ما أتعسهم إذا سقطنا. انسحبنا مبلبلين من حمص، فاستولى أوريانوس على كنوز الدولة ودفع رواتب جنوده وبدأ يشتري مشايخ القبائل. لا تهتم لذلك، لدينا مال كثير. إنك تتصرفين بلا وعي. لا أسمح. دفعت للشيخ منذر العفرون زعيم قبيلة الشواكيش من أجل الوقوف إلى جانبنا، وأنت تعرفين أنه من أتباع أوليانوس، بينما أنصارنا القبائل لم تتصل بهم طيلة هذه الحرب، ولم تأخذ لهم رأيا، ولم تدفع لهم دينارا واحدا. سأجوع أوليانوس. بيني وبينه رحابة الصحراء. ها
هذه الرسالة إلى زنوبيا. إلى زنوبيا بعد 4 أشهر من الحصار، أعرض عليك صلحا مشرفا بحيث تدفعين أنت وأقرباؤك جميع أموالكم إلى خزينة روما مع الخيول والجمال والإقامة في مدينة نحددها لكم. أما تدمر فستعود إلى حدودها السابقة وتحتفظ كما في الماضي بحقوقها السياسية والإدارية ومجلسها البلدي. يا أورليانوس، إن أحداً قبلك لم يجرؤ على كتابة مثل هذا الطلب. واعلم أن في الحرب لا شيء يكسب عن غير استحقاق أو شجاعة. لقد تجرأت على عرض الاستسلام علي في حين أنت منهك القوى بمحاصرة بمدينتي التي تعلم أنها لا تقهر. كليوباترا، كليوباترا، أسألك ماذا أفعل في هذا المساء؟ رسالتك الأخيرة كتبت خسارتك، فأنت لست روما، أنت دولة في قلب روما. سجنت المعارضة والأحزاب، قربت الأعداء، باعدت الأصدقاء. كان يجب أن أتصرف هكذا. بددت أيامك بحب ضابط في جيشك وزبداي. تستكثرين علي هذا الحب الوحيد في حياتي. أنت ماذا فعلت سوى الحب؟ أنا ومارك أنطونيو ذهبنا مثلاً في العاشقين. أنا امرأة وحيدة يا كليوباترا، ماذا أفعل؟ هل أفتعل لقاء بيني وبين أورليانوس؟ أنا متأكدة أنه سيقع في حبي مثلما وقع في حبك مارك أنطونيو. لا ترتكبي هذا الخطأ، فلا أنت كليوباترا ولا هو مارك أنطونيو. الأيام تمضي وما زال خيالي يتنزه في التاريخ، يوحي بالشعر للشعراء وبالغناء للمغنين وبالحب للعاشقين. لقد نام قادة التاريخ وملوكه وحروبهم في الكتب، وما زلت متألقة في الزمان على اسم الحب. في الحكم أمنه الكرسي ينسيك أصحابك، يا حكم كم تنسي. أخطأت في الحكم أمنه الكرسي ينسيك أصحابك، يا حكم كم تنسي. أخطأت في الحكم أمنه الكرسي Thank you.
بعد هذه المدة من الحصار خائفة أنا من نفاذ المؤن. لقد اشترى كل القبائل وقطع طرق المؤن. من يرافقني إلى الفرس؟ إلى الفرس؟ ذاهبة أستجير بالملك الفارسي هرمز ليساعدنا على فك الحصار والوقوف مع تدمر. إن وطنا نريد المحافظة عليه بالترجي، لا خير في بقائه. أنت تشير علي بعدم الذهاب؟ أنت تريدنا أن نموت هنا محاصرين؟ بل نعيش هنا، البطولة حياة والموت حرية. هيئوا لي جوادا سباقا وليرافقني الضابطان لستيوس وسيرتيوس طريق الممر السري من القصر حتى خارج المدينة. كعصفور وقع في قفص سيصطادك أورليانوس. كيف تجادفين بكل هذه الأمجاد؟ أنت وراء الحصون أقوى. زودوني بالتمنيات الطيبة، أنا رحيلي. وداعا أيتها الملكة التي لن ألتقي بها أبدا. رافقتك الآلهة أيتها الملكة المغامرة. سيري برعاية الله يا ابنتي. المملكة العظيمة سقطت، الحب انتهى، الملكة سقط مجدها كغبار عن حائط مائل. أيتها الآلهة الغائبة منذ البدايات، نقرع أبوابك فلا تجيبين. أليس من أحد هناك؟ أليس من أحد هناك؟ أواه يا زنوبيا، يا ملكة الحب والزمان، ما أفجع أن تسقط الغزالة الدامعة العينين في يد الصياد، ما أوجع أن تشرق شمس ولا تدمر، ما أبهى النهايات العاصفة. كان العمر بأوله والحلو حلو، وعصافير المصطبيل عنا ينزلوا. كان العمر بأوله والحلو حلو، مش عارف في عطرقات ناس بيقتلوا. كان العمر بأوله والحلو حلو، وعصافير المصطبيل عنا ينزلوا. كان العمر بأوله والحلو حلو، مش عارف في عطرات ناس بيقتلوا. ومن قلب الصباح طلعت الرياح، والسارق طفي المنارة وراح وراح. من قلب الصباح طلعت الرياح، والسارق طفي المنارة وراح. يا شعب الداخل بيوجع الداخل، أنا صوت الناحل بيعرف القاتل اللي مخبى وبآمن بعدالي جاي ترد للسلام. أحبسي بمضي عالمنفى بمضي عموتي بمضي، دمي حب الحقيقة وإسامة بمضي بدمي ما بيسود هالكلام. قطف الزهرة الجسد بيتحول زهر، بيتحول عطول الدهر بيرجع بلمعان النهر. بيرحل مع الطير الراحل عشمال، بيرحل مع الطير الراحل عشمال. مين أخدنا عصى الطفل وتركوا بلا نوم وفل، تركوا بالغرب وفل، الحقيقة جاي عالكل. يا سارق الخبز ونوم الأطفال، الحقيقة جاي عالكل، يا سارق الخبز ونوم الأطفال. كان العمر بأوله والحلو حلو،
طلعت الرياح والسارق طفي المنارة وراح وراح من قلب الصباح طلعت الرياح والسارق طفي المنارة وراح يا شعب الداخل في وجع الداخل أنا صوت الناحل يعرف القاتل اللي مخبى والآمن بعدالة شايد حبسي بندي عالمنفى بندي عموتي بندي دمي حبر الحياة وإذا ما بندي بدمي ما بيثبت هالكلام ما بيثبت هالكلام علينا اجتياز نهر الفرات. هيا أسرعي مولاتي فنحن مراقبون. الرومان الخيانة يا سيرجيوس. كلاوديوس وغاليانوس لم يكونا أباطرة. أنت الوحيد الذي أعترف به لأنك غلبتني. لن تكوني كليوباترا ثانية ولن أكون مارك أنطوني. لن تهربي من عقاب روما. بالعربة المذهبة التي صنعتها سأخذك إلى روما مكبلة بالحديد، فأنت هديتي إلى روما وشعب روما وتاريخ روما. يا أورليانوس، يا كل من يسمع، حصل صدام بين الشرق والغرب في شرق الفرات. لو انتصر الشرق لكانت انتصرت الحضارة والحوار والمحبة، لكنه انتصر الغرب، انتصرت حضارة الحديد. روما، وسيظل كل يوم تولد روما جديدة، دولة القتل والدمار حتى انتهاء الأيام. تكبر سقطت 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 يا وجع الشارع، فعلى الصفر وجوه رسمت من دمع ودماء، وأنين ما زال صراخا يعصف بالصحراء. ولتبقى الثورة أحلاماً في نوم الفقراء.